واهم من مؤتمر المناخ. يا نهار ابيض. لا حاجه النهارده بشعه. ربنا يستر على البلد. اللهم اجعله خير. شيرين رجعت لحسام حبيب. يخرب بيت ام شيرين لبيت ام حسام حبيب لبيت ام عمرو اديب. عايز حاجه تانية يالا؟ يخرب بيت ام شيرين لبيت ام عمرو حسام حبيب. اتنين شمامين لبيت ام عمرو اديب اللي ما عرفتش تربيك. انت مصري؟ طب ممكن تفرجنا كده بقى. عمرو اديب النهارده كان اهتمامه لما استضاف شيرين وفرحان قوي قوي انها رجعت في حضن طب ما تجيب الفوطه وتسخن ما دي شغلتك دلوقتي. هات فوطه كده، كان بيقول لك زمان فوطه صفرا واقعد سخن ميه. مش عريس وعروسه يا تافه. ورينا كده. ايوه ايوه ايوه. اهلا يا استاذ عمرو. ايوه كده جلجل، سمع صوتك للناس. يا حبيب قلبي، انا الحقيقه لازم ابقى لطيفه جدا لان انت النهارده كنت عصبي شويه. انا هبقى لطيفه في المكالمه النهارده. طول عمرك لطيفه. يا حبيب قلبي ربنا يخليك. ازيك؟ طمنينا عليكي، صحتك عامله ايه؟ تمام كويسه؟ طمني جمهورك. انا زي البومب وحلوه خالص. في حد يبقى بيحبه ناس كتير كده وشعوب يعني بتقوم وتقعد وفي وسط مشاكلهم فاكريني. انا سعيده بيكوا وبتدفى بيكوا وبحبكوا ليا. ربنا ما يحرمنيش منكم. يعني نطمن الناس ونقول ان انت بقيتي كويسه الحمد لله. ايوه انا كويسه. لسه بخضع لعلاجي النفسي اللي بخضع له من ساعه ما خلفت مريم وانا. لكني انا بقيت كويسه جدا جدا وانا كويسه. هو مش عيب ان الواحد يبقى عنده علاج نفسي، دي حاجه يعني زي اي علاج اخر يعني. انما انا بتكلم طبعا بشكل عام. انت خلاص مش محتاجه ادويه دلوقتي او اي رعايه طبيه يعني. لا الحمد لله يا استاذ عمرو. وباين على صوتي بقى. لا مجلجله. لا انا سمعت صوتك في اوقات اصعب من كده. يا رب يخليك يا رب يخليك يا استاذ عمرو. البركه فيكم. طيب انتوا يعني مش عارفه اقول ايه. طيب واكيد عرفتي قيمتك عند الناس. انا ممتنه جدا للناس. يعني عايزه اقول لهم قد كده انتوا يعني انتوا تعبتوا فيا وتعبتوا عشاني. حلو التعبير. ايوه انتوا تعبتوا فيا وانا عمري ما هخذلكم ابدا. انت مصري يالا. بلدك كلها كانت واقفه على رجل واحده بكل اجهزتها عشان جماعه اخوانيه ارهابيه كانت عايزه تدمر البلد النهارده. وانت بوستها كام بوسه يا حسام؟ لا انا ما بوستهاش كام بوسه. انا خدت بس حضن كده على الطاير علشان احنا عايزين واحد لا مؤاخذه بقرنين. طب بقى بكره ان شاء الله خلي بالكم ترقبوا شيرين مع لميس مرات عمرو اديب. والله في ليله الدخله لميس اداني بالبنيه في وشي وقال لي يلا يا مره اللي مش عارف ايه وفتح لي عيني يا لميس. احنا البلد فاضيه ليكم انتوا الاثنين. انت بني ادم يا عمرو. انت يا صاحب قناه زفت الطين MBC. احترم نفسك. انت عايز مين مصر؟ انت ناسي لما عادل حموده اداك على نافوخك وجيت تعيط لي؟ نسيت؟ ايام ما اتجوزت شيرين سيف النصر وقعدت تعيط زي النسوان. ما تلم يا اخي نفسك. احنا بلدنا فين وانت فين؟ طب هو النهارده رحب بشيرين وحبيبتي وصوتها. والله انت صعبانه طبعا عليا يا شيرين. انت عيله غلبانه. انت بتلعب بيكوا الكوره. انت قصه فلوسك. مره اخوك وامك ومره حسام وابوه واحنا عمالين نتفرج. ده احنا اللي محتاجين دكتور نفساني دلوقتي يا شيرين عشان نعرف خلاص الفيلم الهندي اللي انت عاملاه مع حسام ده يخلص امتى. انت غلبانه. اخوك قال عليك شمامه وانت قايله لنا ان اخويا شمام وبعدين مش عارف امه قالت على الواد شمام. هي مصر فاضيه للشمامين؟ تاني يخرب بيتك لبيت حسام لبيت عمرو اديب.